رياضة معوش c'est victoire contre بوسعاده اش غتسني déjà في la victoire. السلام عليكم. Toute la semaine تاعي الماتش préparé bien و السيمانين ناس نربح، رحنا طرو الماتش يعني mais تاين ناس نربح ان شاء الله نخسر كيف. Surtout l'adversaire يعني il est classé troisième، c'est pas, c'est un adversaire qui est difficile quand même. اكيد عليه عليه سنة نلعب البالو سروسان البالو نطبق يعني. سينز معاك نيس réussi في الماتش هنا ماركيت ال premier but هنا عندنا défensivement تريت pas mal de ballons. Premier but هنا سنيور، الحمد لله الشكر staff technique كل وموسم يعني كان ثقة. رياض كي تبع كي مليح لاز في لي بوا قبل ما ال but ني زريغ ال placement يني كما كان tu étais شغل ماشي درني sûr mais tu voulais marquer زراك تبعك مليح. قلت الناس ماركي. ايه parce que تبعك مليح surtout la détente ني. ان شاء الله لا مازال نخدم، مازال نخلص لا. Prochain match قبوير هذا شهر ان شاء الله. On prépare زعما سيمانه الاثنين reprise ان شاء الله نولا victoire. ان شاء الله نزر نطر عادنا معوش c'est les traces اللي قبل هذه وفق ربي ان شاء الله.